السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة سحر شانيل. اي رمضان مبارك سعيد يدخل لكم ان شاء الله بالصحه والسلامه ورزق وطول العمر، وان شاء الله اي واحد كيتمنى شي حاجه في حياته ربي يحققها ليه. اليوم ان شاء الله هذا الفيديو ديالنا غيكون بعيد شويه على الكوزينه وعلى الروتين ديال الشقه. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه لينا حنا العيالات شخصيا، لان بحكم ان رمضان وكتكون الكوزينه وكتكون الشقه وتماره بزاف، فاليدين ديالنا كيضطروا لنا بجافيل اوني الماعن الى اخره. اليوم ان شاء الله هذه الوصفه اللي غتكون ساهله ماهله. فمن بعد ما كتسالي الشقه ديالك وكتسالي كلشي، كتجيبي واحد نص ديال الحامضه، واحد شويه ديال سنيده. كنديروا هاد نص حامضه وسنيده وكنمعكو بها يدينا مزيان، كنديروها على شكل كوماج. فانا يلاه درتها ما غاديش نعاود نديرها دابا. كنديروها على شكل كوماج، كنبقاو 5 دقائق وحنا كنديروها يدينا مزيان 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 مزيان. كنحكوها مزيان وكنخليوها حتى كتبقى واحد 5 دقائق في يدينا اخرى، هي 10 ديال الدقائق. من بعد كنغسلو يدينا بالصابون مزيان، كنغسلو يدينا بالصابون مزيان لان الحامض مع الشمس كنغسلو يدينا مزيان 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 بالصابون ديال الحجره ولا اي صابون عندكم، بحكم ان الحامض كيكحل مع الشمس، فضروري هذه المرحله اننا نغسلو يدينا مزيان. من بعد ما كنغسلو يدينا بالصابون مزيان، فكناخذوا هذا الكريم اللي كنصحكم به كاملين، هذا الكريم ديال غليسوليد. فهذا الكريم رائع وجد رائع لليدين، فهو كيخلي اليدين رطيبين وكيخلي كيحافظ كذلك على البياض ديالهم. فمن بعد ما كنغسلو يدينا كناخذ واحد شويه منه، فانا بحكم انني كنت كنستعملو بقى فيه غير شويش، فكناخذوا غير هذا القياس هذا وكندهنوا به يدينا مزيان على هذا الشكل. كندهنوا به يدينا مزيان، كنرطبوا به يدينا مزيان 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 وصافي. بهكا كتحافظي على اليدين ديالك وكتحافظي كذلك على الظفار ديالك وكتقضي غراضك وكتشقاي وانت مطمئنه ومتاكده ان يديك غيبقاو رطيبين وغيبقاو زويونين. وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون فاتكم بشي حاجه، وكنقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.